القول بدع الكلام بدعيك يا رب الأنام، أنت الحق وأنت السلام، ارحمني بيوم الزحام. يالله يا صمد يا ودود وفقني أوصل أسود، أخواني دي مثل الحيود كم من جيد كم من همام. وبعد قال أبو سام المجيد بشرح قدر الأندال أكيد دي غدروا بي وأنا وحيد يا عيباه ويش الختام. طعنوني أشباه الرجال من خلفي بحد النصال وأنا معروف وقت القتال يخشوني عيال الحرام. دم أخوكم بالغدر سال وأنا أعرفكم عند النزال تقلعوا كبدهم الطحال قطوا رؤوسهم العظام. وأوصي أخي بو جهاد يوسف جهز بندقك والعتاد، واحذر إيدك تفارق زناد حتى الأرض تصبح حطام. والحذر يا ماجد الحذر وانت يا وليد الأغر، دمي لا يروح حذر انتو الرزق وانتو الحزام. وانت يا كهلان البطل خليك شامخ مثل الجبل، والحق القاتل لا زحل واجعل أيامه ركاب. وبلغوا مهند وميلاد الأسود أخوكم صبح بوسط اللحود، ابذلوا كل الجهود وابتلوا كل الآن. حكم رب السماء طبقوه والقاتل لازم تقتلوه، وذي ما تأدب أدبوه وطرحوا فيه فمه لجام. خلوا الكل منكم يصيح دام أخوكم في قبره طريح، لا تتركوا حدا يستريح حتى لو يعلن الانهزام. تاريبا تأخذوه يا أخوتي من دون شك يا لابتي، وأثق فيكم يا عزوتي مستحيل تنسوا الانتقام. وأوصيكم بكل العيال كونوا لهم كالجبال، حبي لهم فاق الخيال خلوهم